بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. راح نحكي اليوم إخواني عن الفواق. الفواق أو الشهقة أو الزهقة هي عرض هضمي يعاني منه المرضى أحيانا والناس الطبيعيين، له أسباب. بالرغم من أنه هذا الفواق سليم غالبا، إلا أنه في بعض الأحيان ممكن يكون مستمر ويشير لمرض كامن وخطير. في المرضى الموضوعين على المنفسة أو التنفس الآلي يمكن أن يحرض حدوث الفواق هذا دورة تنفسية كاملة مما يؤدي للقلاء التنفسي. طيب، من أهم أسباب الفواق طبعا الفواق السليم والمحدد لذاته اللي يتحسن خلال يوم يومين، ممكن يستمر دقائق وينتهي. أهم أسبابه اللي تؤدي لحدوثه هي انتفاخ المعدة التالي لبعض المشروبات الغازية أو ابتلاع الهواء أو الإفراط في تناول الطعام. ومن أسبابه أيضا التغيرات المفاجئة في درجات الحرارة، مثل شرب شراب بارد بعد شراب ساخن، أو الخروج من جو ساخن إلى جو بارد، كما هي الحال في الخروج من الحمام إلى جو بارد. من أسبابه أيضا شرب الكحول والانفعالات الشديدة والكثير من الاضطرابات القلبية والهضمية والعصبية والصدرية. يعني بس من الهضمية حوالي 100 سبب أو 100 مرض تؤدي للفواق. طبعا هو الفواق آلية حدوثه هي اضطراب بالحجاب الحاجز، اضطرابات مفاجئة في حركية الحجاب الحاجز، تشنجات، مما يؤدي إلى اضطرابات في الحبال الصوتية وإغلاق الحنجرة ويطلع هذا الصوت. لذلك اضطرابات العصب المبهم، إصابات الدماغ، إصابات مركزية مثل احتشاء الدماغ أو التصلب العديد أو أورام الدماغ، هاي ممكن تسبب الفواق أيضا. لذلك احنا نقول ممكن يخفي مرض كامن أو مرض خطير. طيب، الموجودات السريرية اللي لازم نبحث عنها في مريض أصيب بالفواق أو يعاني من الفواق واستمر لفترات طويلة ما عم يشفى، يعني أيام وممكن تستمر أسابيع. فالشيء اللي نعمله أول شيء فحص دقيق للجهاز العصبي، كونه في أسباب خطيرة عصبية ممكن تؤدي لهذا العرض. ثم معايرات مخبرية، فحوص مخبرية للكرياتينين مثلا، لخمائر الكبد، وإجراء صورة صدر بسيطة. ثم إذا ما وصلنا لتشخيص ممكن نتابع بإجراء الطبق المحوري المحوسب للدماغ، للصدر، للبطن، وقد نحتاج لإجراء تصوير بالإيكو وتنظير علوي. ليش؟ لأنه مثل ما ذكرنا من أسبابه احتشاء الدماغ، فممكن نحتاج لطبق محوري. طيب، الفواق ما لازم نهمله وإذا استمر طبعا، رغم أنه هو حميد أو رغم أنه محدد لذاته، ممكن معالجته بإجراءات بسيطة. فإثارة البلعوم الأنفي بسحب اللسان أو برفع اللهاب بواسطة معلقة أو إدخال أنبوب أنفي في البلعوم الأنفي مثل القسطرة، أو حتى تناول ملعقة من حبيبات السكر الجاف، ملعقة صغيرة شي 7 جرام مثلا، هاي كلها تؤدي لمقاطعة الفواق ووقف حدوثه. الشيء الثاني اللي ممكن نعمله ممكن مقاطعة الدورة التنفسية بإجراء مناورة فالسيلفا بإغلاق الأنف ومحاولة نفخ الهواء عن طريق الأنف، فيسبب ضغط حتى نحس بالغشاء الطبل بالأذن هيك بصوت خفيف، أو بقطع النفس أو العطاس أو اللهاث، أو حتى التنفس ضمن كيس للإقلال من الأكسجين ورفع مستوى ثاني أكسيد الكربون. أيضا هذه تعارض أو تقاطع حدوث الفواق.
من الأشياء الإجراءات اللي ممكن نعملها تحريض العصب المبهم عن طريق تمثيل الجيب السباتي، ولكنها تحتاج لخبير لأنه فيها خطورة قد تسبب أحيانا لتوقف القلب. ممكن كونه الآلية هي حدوث تشنجات بالحجاب الحاجز، ممكن معارضة هذه التشنجات بوضعية القرفصاء بالضغط بالركبتين على الصدر، واستمرار الضغط الإيجابي على مجرى الهواء كمان أثناء التنفس الآلي، أو المريض على المنفسة نقطع حركة التنفس، فهذه تقاطع الفواق. أيضا بالوقاية من حدوث غازات المعدة كون هي أحد الأسباب عن طريق الإقلال من هذه السوائل الغازية أو تخفيف غازات المعدة بإدخال أنبوب أنفي معدي، وهذه يعني أكثر شيوع الحقيقة. بعض الأدوية يمكن استخدامها للمعالجة مثل الكلوربرومازين، نستخدم من 25 ملغ إلى 50 ملغ فمويا، أو ممكن نعطي عضليا. ممكن أيضا نستخدم أدوية مثل طبعا هذا الكلوربرومازين هو الدواء الأكثر شيوعا. ممكن ناخذ دواء آخر مثل يعني أدوية مضادات الاختلاج مثل الفينوتوين والكاربامازيبين، وممكن بعض الأدوية المنومة مثل البنزودايازيبام ومشتقات اللورازيبام دايازيبام. ممكن نستخدم الميتيكلوبرومايد كمضاد إقياء، ولكن هو مهدئ لتعصيب الأحشاء ومنظم لحركات الأحشاء. ممكن نستخدم البيكلوفين أو الجابابانتين، وأحيانا ممكن نحتاج حتى للتخدير العام في الحالات الشديدة والمعندة. والله أعلم. هذا هو مختصر الفواق مشان يكون عندنا فكرة عن هذا العرض، أسبابه ومعالجته. الحمد لله على كل حال. واليوم الفيديو قصير، وأنا إن شاء الله أتابع قدر الإمكان مثل هذه الفيديوهات اللي تحكي عن الأعراض، وممكن بعدها ننتقل للأمراض. وطبعا نتيجة أو استجابة لتشجيع بعض الزملاء والأخوة المتابعين اللي شكروا عملي هذا وشجعوني عليه وطلبوا مني أني أتابع على شكل سلسلة، ممكن يكون في فائدة لبعض المرضى، فائدة لبعض زملائنا الأطباء بمراجعة معلوماتهم مثل ما أنا ذكرت من قبل. وإن شاء الله يكون إن أجر وثواب من أي إنسان يستفيد منها، أو أي طبيب يسمع شيء مفيد ممكن يخدمه بعيادته أو بحياته العملية وممارسته العملية، فإن شاء الله يجينا شيء من الأجر والثواب. والحمد لله على كل حال، وشكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.